السلام عليكم، اسعد الله اوقاتكم بالخير، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة. قبل ما نبداو la vidéo تاع اليوم صلوا وسلموا على حبيب الخلق عليه افضل الصلاة والسلام. اروحوا نحضروا مع بعضنا محاجب حارين، واش نقول لكم جاو يشهوا يشهوا. تابعوا معايا la vidéo حتى الاخر، ما تنساونيش بال j'aime وال commentaire تاعكم، ويلا. تشهيت محاجب بالفلفل المشوي والطماط مشوية باش تجيني فيهم هذيك الريحة هذيك كيما الفلفل نتاع عرب. ايا وما لقيتش هنايا السميد يعني الرطب نتاع المحاجب، درت بهذا السميد كان شوية يعني حرش، زدت له حوالي فنجان نتاع فرينه ودلكتها bien، خليتها ريحت bien، ما ساعدتنيش يعني بزاف بزاف في الخدمة بصح ça va. المهم نحيت هذيك السخفه كيما راكم تشوفوا هنايا في هاد القصعه نتاعي صغيرة، درت الدقيق ودرت شوية تاع الفرينة وشوية تاع الملح ولميت بالماء. لميت العجينة ناشفة après يعني دلكتها مليح مليح مليح. مالف يعني كي يعود السميد نتاعي مليح normal ندلكها يعني حاجة خفيفة برك، même pas 2 دقائق ونخليها ت reposer même pas 10 دقائق ونبدا نخدم بها. mais malheureusement يعني كان الدقيق نتاعي هنا ماهوش مليح كيما قلت لكم، كان شوية خشين و en même temps يعني ماهوش صفر كيما راكم تشوفوا، كان ابيض يعني ما يخرجش المحاجب واو واو كيما كنت متخيلتهم. بصح quand même نحيت هذيك السخفه، ادلكتو مليح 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 حتى حسيت العجينة نتاعي ولات طرية في يدي. خليتها ريحت حوالي 20 دقيقة ورحت باش نحضر la sauce. La sauce كنت حابة نديرها بالفلفل المشوي parce que انا ميزك هكذا تنفح لي في المحاجب هذوك اللي كي نكون ناكل فيهم نشم فيهم ريحه الشيء نتاع الفلفل. راكم شايفين هذاك le goût، هذيك الريحة الزينة. هنايا حطيت حبات نتاع طوماط درتهم تشواو فوق النار، يعني ما حبيتش نديرهم فوق الطاجين، حبيتهم يكونوا لي راكم فاهمين كيفاه يجوني تجي فيهم هذيك الريحة نتاع الشياط. حطيت حبات الطوماط هنايا تشواو لي، وحطيت القرون هذو ثاني تاع الفلفل. الفلفل هذا كان بزاف حار جاو، واش نقول لكم جاو يشلفطوا بالحرار. حطيت الفلفل ثاني تشوا، و même الثوم درتو يتشوا. Comme si راني حندير المهراس المسيلي، comme si راح ندير مهراس. ايا وهنايا كنت رابيت حبه تاع بصل، قطعت الفلفل، قطعت الطوماط، يعني قطعتهم هكذا تقطيع عشوائي، ما رحيتهم ما والو parce que déjà راني راح نميكسيهم après. فرغت الثوم، فرغت كل حاجة يعني خلطتها مع بعضها. بالنسبة للتوابل درت غير فلفل عكري احمر وحار، زدت شوية حار، كنت حبتهم حارين فوق الحق وبالفعل جاو حارين وجاو بنان، جاو يعني ما شاء الله. درت شوية تاع الملح وخليتهم هنايا طابون bien parce que كان الفلفل يعني كي تشوى فوق النار direct مش فوق الطاجين ولا في الكوشة مش راح يطيب مليح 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 كيما كي تشوى فوق الطاجين بغرضو. المهم انايا كنت خطفت منه هذيك الريحة اللي كنت حابة نشمها. Après خليته كمال طاب في المقله مع الطوماط والبصله، ميكسيت la sauce ودرت لها الفرماج. هنا ما استعملت ni viande hachée ni poulet haché ni والو، درت غير la sauce و fromage. هذا مكان الفرماج كنت استعملت فرماج تاع شيزي، كما تعرفوني يعني اللي تبعوني على بالهم بلي انايا نحب غير شيزي، ما نحبش viande pardon، ما نحبش انواع الجبن هذوك الاخرين، يعني جبن الطلاء نشتي هذا شيزي généralement نميل هذا. كما راكم تشوفوا كنت خليتها بالفرماج، درت بقيله واحد 14 حبه ولا، المهم متخيلتها حارة ومعمره بالفرماج وخلاص وفيها ريحه نتاع الفلفل كما راكم تشوفوا هنايا. ومن بعد درت الكزبر ثاني، حبيته يطلق لي هذيك الريحة، درته مع الاخر برك باش كي نكون ناكل في المحاجب نتبنى فيهم الريحة نتاع الكزبر. هنايا كنت نوجد فيهم بعينيه، jamais ولا سخفت على المحاجب كيما هكذا، من ماما ديرهم يجوا يهبلوا وين خلاو نتاوعي، بصح ما نسخفش عليهم من هذاك الحد. اليوم كنت قاعدة tranquille حتى ضربوا لي المحاجب في راسي، pourtant كي 2 jours برك ملي كانت ماما déjà دارتهم وجاو يهبلوا، بصح هكذاك نفحت لي فيهم قلت لكم بالفلفل المشوي. كيما راكم تشوفوا العجينة ما حليتهاش بزاف، جهد الحال هذا مكان parce que السميد نتاعي كان ماهوش مليح صافي، لو كان نحلها بزاف ونديرها رقيقه بزاف راح تتقطع لي العجينة. مع هذا يعني ما جاونيش خشان، جاوني رقيق، جاو ما شاء الله. واش نقولكم، جاو يشهوا الحرور، الريحة الزينة، الريحة الزاكية، ما شبعناش بيهم. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. بالعاني حبيت نفلامي معاكم parce que عندي بزاف ما بارطاجيت معاكم حتى فيديو. قلت راني ساخفه على المحاجب، خلي ندير محاجب وفي نفس الوقت نبارطاجي مع حباباتي. ان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله يكون فيديو خير من هذا ويكون طويل على هذا. l'essentiel انا ندير عليكم طلع، المهم نتوحشكم ونجي نطلع عليكم. واللي ما راهيش abonnée معايا في الانستغرام نقول لك راكي مراتي يا حبيبتي، نخليك الانستغرام تاعي هنايا doudou-ميسونه، اضربي طلعوا على بالي راح يعجبوك les stories تاعي. تهلاو في رواحكم واستنوني في الفيديو اللي راه جاي ان شاء الله. نحبكم، bye.